والسلام عليكم، معكم الملك رضا، واليوم راح نبقى نفسر البطل الجديد ونشوف ايش قوته، ونشوف ايش القدرة مالته، ونشوف يا هو اللي يقدر، وهنشوف البطل مالته، البطل الجديد، هل راح يخرب اللعبة او لا. فاول شي اريدكم تحطون اشتراك وتفعلون زر الجرس وتحطون لايك للفيديو. لا تنسى، يلا بينا نبدي. ارجع نبدا بالفيديو الاول، ويبدأ يقولون بعد 7 ايام ويبدي الكشف، بس بدا الكشف يعني، لكن المهم يلا ركزوا. البطل الجديد هذا اللي تشوفونه، حاسه هو اسمه الامير الصغير، وحاسه سعره 10 اكسير، ومكتوب هنا انتظروا قريبا او لا. بس ركزوا، هذا جماعتنا سعره 10 اكسير. ننتقل للفيديو اللي بعده ونشوف البطل الجديد قد وصل للساحة، وهسه البطل قاعد يتحضر ويدخل، بس جماعة حاسم ملك، استغفر الله، استغفر الله. okay، حاسم ملك هنا، وين الملك؟ هنا. حاسم انصدم من شكله، لان الصدمة جماعتنا انه شوفوا حجمه. هذا هو البطل، هذا هو البطل الجديد عمي. جماعتنا اول ما شفته والله تضحك عليه، ضحكت عليه، دققت بيه، شفت الخاصية، الخاصية مش طبيعية. فجماعتنا اقلكم ان البطل الجديد اسطوري، لكن هذا شكله يعني يا جماعة، يعني هو لازم ولد بس هو شكله بنية. فيا جماعة نلعب Clash. okay يا جماعتنا، راح ابدي ارفع كؤوس وياكم. وين تشكيلتي؟ لا، مو تشكيلتي هاي، تشكيلتي وين؟ هاي، لا، ناقص كرة نار. يا جماعة راح ابدي ارفع كؤوس وياكم ثلاث جيمات ونقطع الفيديو. ما ادري ايش ثلاث جيمات، بس ما اطول الفيديو وايد. ما تنسى اشتراك. يلا بينا عندي. يلا okay، هذا نشتري ال season pass. انصحكم ما تشترون شيء، خلينا نوطي صوت اللعبة. انصحكم ما تشترون شيء من اللعبة، لان هاي تضيعون بس فلوس على الفاضي، بس عمود اللعبة. انصحكم تشترون بيها شغلات للبيت من الفلوس لا تصرفون، لان عمود لعبة تصرف فلوسكم. انا حاجتي صار لي 5 سنوات العب Clash وما صارف ولا فلس، دولار ما صار. فانصحكم جماعتني لا تصرفون هواي فلوس بالالعاب. okay، هاي مرة ما ادري شلون اسوي بالله، لكن هذا خصم مستعجل، حاسه يريد يوصل للساحة الاسطورية، لكن هو مبين مبين. تريد انزل راكبة البطيخ، بيكا صغيرة يمسحها. ليش كل ما احط البطاقة يم الجسر هيك يتغير مدارها؟ نرمي ال electro. okay، نرمي البيكا الصغيرة. طبعا وين شمرتي؟ دب وين شمر هذا؟ شو وين شمر البرميل الاسود؟ ننزله من قناة من النص، لان noob جماعتنا صرف كل كسيرة. okay، البيكا الصغير level max. عم يعيف الخفاش، طز بالخفاش جماعتنا، والله ضعيف الخفاش. هسه قلت لنا بوش ميو ميو. شو فائدة الاساس جماعتنا؟ الخفاش يحتاج لتقوية، لان والله تضاعف، غزي ضعيف. على الاقل زادت نسبة استخدامه وصار افضل من قبل. عشاني ما حكيت. okay، نرمي هنا عمود ينسحبون. لا ما لا، ال witch الساحر، لا يا الساحر الملعون، لا يا الساحر الملعون. لا جماعتنا، كله من ورا الساحر الملعون. لا جماعتنا، والله جماعة لازم، لا، ما عندك وقت. والله كله من ورا الساحر والبيك الصغير. ما عندي وقت جماعتنا، ما عندي وقت اسوي الهجمة المطلقة. ما اقدر، ما اقدر، ما اقدر جماعتنا، ما اقدر. ها والله هذا غش يعتبر ال game. والله جماعتنا، يا عمي والله noob ضدي، noob اخسر. يا عمي كله من ورا الساحر. والله الساحر يضرب البطاقة الخطأ، البطاقة الخطأ، الخطأ جماعتني. مباراة غير عادي، مباراة غير عادلة. okay، المباراة اللي بعدها ونشوف الخصم هذا ال bot او مو bot. يلا okay جماعتي، شي نسوي؟ بالله اكيد ننزل اقوى بطاقة عندي اياها، نرمي لهم بكرة نار. احد يشاهدوني. يلا okay. لا، لا تخيل انا التشكيلة مفكر بيها تشبه. yep، لا لا، خذ ضربة، خذ ضربتين. نرمي البيكا الصغير ان شاء الله، بس ما عنده جيش كلاب مية، كان اسوء منهم. بابا انسحبهم، على الاقل خلصنا من، ما تخلصنا منهم. لاعب محترف. لا، ليش اثنين؟ ليش الاثنين؟ حق الله حظ زبالة بهاي اللعبة. لازم يجيبون ضدي كلاش مضاء. نفعل لي برج الملك. عندنا خصم مستفز بمعنى الكلمة. يا جماعة الفنات هذا لازم يحتاج الضربة المطلقة او الهجمة المطلقة، لانه هو خصم قوي. نفس على الفاضية، على الفاضي تستعمل الاعصار. ضيعت كلاب اكسير على الفاضي. اقعد، انا اعرف التكتيكة، بس اهم شي لا بقى اعرف التكتيك. يعني انزل فارس، احاول اضغطه، اني احرمي عايمي bomb tower. دريت انا عارفه، عارفه انه بابا جماعتنا اقل يحتاج بس هجمة مطلقة التي لا تصد. انا ساحر، انا بيكي صغير، لكن لا لا، الحمد لله مو الاثنين. والله جماعة لازم اللي اسويها mega knight ويا witch ويا اكبر هجمة تاريخ ام كلاش. عساني ما اخترعت هاي التشكيلة. نرمي الرامية هاي وكرة نار مش طبيعية. okay طبيعية لما صرت. يا عمي شو يدافع؟ وحق الله جماعتنا مستفز. لاعبين هذول السايكن سلمنا، وصلوا، وصلوا. يا جماعتنا اتمنى عجبكم الفيديو، خسارتي على التوالي. لا تنسى ال like والاشتراك، وهذا كان فيديو، وان شاء الله اول ما ينزل البطل راح نتحدث عنه ونتكلم معاكم وياه. لا تنسى ال like والاشتراك. وليش كلاش؟ وحق الله كلاش وديش ليش؟ لا تنسى ال like والاشتراك. مع السلامة.